معالي الوزير ما في play بهاللعبة. معالي الوزير عم تلعب بالنار. خذ قلت لك هيدي. لحظة، لا، صبتك ولا ما صبتك؟ ايه هون معي ثلاث ضروب يا زلمة. زين. شو ما عليك؟ حقيتها ها؟ خلص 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 خلص. خلص خراطيشك. شو رايك؟ اكلتها. يا ويلي، ما بقاش نزهق بالمجلس هلا. لعب بعد، لعب بعد بعد، يلا.